صباح الخير عليكم كاع. ها راهي الوالدة لقفها الزهايمر اللي ندخلها للكوزينه ونحملها المسؤولية ونقولها ما وري لي كي نطيب وديري لي وعملي لي وتركيني. دروك شو راني عاطيها هي تنقي لي في الثوم، كنت نسقسي فيها على المرقه تاع الحمص شي يجي فيها les épices. المريض ماشي يداويه الدواء، كذب عليكم. المريض تاع شي يداويه؟ المريض يداويه الحنانه. انا نشري قاعد عليك. شاو ما شتقلعي هذا وين طاحوا علينا؟ وين طاحوا ما؟ مين طاحوا؟ وين طاحوا الغيرين؟ وين طاحوا عليك؟ الغراوين وين طاحوا عليك؟ وين شتيهم الغراوين؟ ماشي انا. ها. اوه. دارني الكوزينة. كل يوم على 5 تاع الصباح تقولي الغراوين راهم يزقوا، كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم، وتقول لي الضو راه قوي في الدار، وحنا ما عندنا لا ضو لا والو. الله العظيم يا عباد الله نبقى الله غالب ما عرفتش. هذا الغراوين راهم يجوها، وهذا الضو تقول لي في الليل راني باب شاعل، ما نكذبش عليك الله راني نعيا والشكوى غير لله. شكر ربي parce que ما كاش اللي يعاوني فيها مسكينه، غير انايا نتكلم بيا ونتكلم بها ويتكلم بينا ربي ان شاء الله. وكيما يقول واحد شي مثل، كل اللي عنده كل اللي ما عندهش في الدنيا، كل اللي عنده كل اللي ما عندهش. هي مسكينه كل شيء هي، كل شيء هي يا هي. طيب راكم نشوفوا شنو نديرو، ما راكم نشوفوا دارك حلوة حوجيانه حلوة ولا بالعكس قولي بالعكس حلوها. يا راهم يحلوها. شوفوا الكبير، شوفوا قناة الشيء، بصح راني نقول ما كانش اللي يدخل قولها، تجي هي ولادها، تجي هي ولادها. ما نعرف كيتي يا نعم، يا كيتي يا نعم. عشان نديرو ما الحمد لله، الحمد لله اللي طهرنا ربي. قلنا اللي يقول عندكم مريض يا عباد الله، ماشي دواء، ماشي دواء، ماشي دواء يعالج شي الدنيا. ها شو مسكينه، شو مسكينه. شوفوا المريض ماشي دواء surtout كل يوم هنا، كل يوم هنا. كيتي انا هو انا على شريك، هو على شريك. شوفوا مول الزهايمر ما تنخلوش يقول اي كلمة من فمه ما تكونش انت تقرا عليها. انا ما وليت تقول شي كلايم غير ربي اللي داري بهم، انا وليت نخلع. المهم مول الزهايمر ما يلقلاش كيما نقولوا كيف فهمكم، ما يلقلكمش تسمحوا فيه ولا تخلوه فيه قنت ولا في دار ولا تقولوا سايكملوا ياماته ولا لا. المريض كيما هكا لوكا تاعي كي تاع ما مسكينه لقى الزهايمر ولا تتودر وتنسى، ندخلها للكوزينه نقول لها هاش خصني هاش خصني هاش خصني هاش خصني، نديه ونجيبه. خير من اللي يروح كاع. وصباح الخير عليكم كاع والشفاء من عندكم ان شاء الله، والله يستر عليكم الحباب، الله يستر عليكم. ما قلتي لي ديري الكمون، تيجي دير الكمون. كمون. واه. حروق. حروق فلفل. واه. زيدي. زعفران. زعفران. زيدي. زيدي. قزبر ولا كرم. صح. صح. صح رد. صح. الله غالب، الله غالب، ربي لا يهدي كلشي. الله هو اللي يدري، والله والله لا هو اللي يعذر ويحسن العون. الحمد لله يا رب. عرفت وما تجي لك نكيت البول. يا نكي مرفولي ها هو. يا نكي نكي. سيدي محمد. ارش اما وسختي لي كاع الارض. عاود شتا هو وسختي الارض كاع بالثوم. نهبلها. لا ما عاونتيني وسختيني. كولي او عاونتيني ورديتيني الارض كما الثوم. عاود شتا هو اللي انا انت هي خدامي. انت هي نشتك انت ندير الراندو. الراندي نعمل فيها الرمل والتوم. باش تتحرك الحمد ديموندي هاد الصوالح. صباح الخير عليكم الحباب، توحشتكم توحشتكم. ها هو اللي وجد في سبيل حياتي. ها نجي نوريكم شطيتها باللحم. ها هي شوفوا الحباب، هذه شطيتها باللحم. ان شاء الله تكون عجبتكم. هيا صباح النور والياسمين. الو وا وا صح صح صح. والله ما على الصباح نديرو dédicace اللي كاع ما كاينش. لا ماما مرضت البارح شوية مسكينه وصبحت نصور عليها. ربي يخلينا الحباب ان شاء الله يا ربي يا ربي. dédicace dédicace الناس باريكو بزاف بزاف بزاف. خالدة وناس باريكو. خالدة خالدة، وكي نقولوا خالدة c'est-à-dire باريكو. هيا على الصباح ما نقدرش نهضر مع الصباح، انا كون شي ما نهضرش وحبابي اللي راهم قابليني. صح هاي صح. ايوا كثروا لينا غير ال signal signalé signalé. الروتين اليومي كل يوم هاك، لا عاد ما نبينوش ما نهضروش ما نخبروش، كل يوم كل يوم كيما هاك. Normalement تدخلوا عند بوعيد سفيان، ماشي اي انسان يعيط لكم ولا يقول لكم هذا كان فلان تروحوا تامنوا فيه يا عباد الله. ها هي انا من هذا تاعي l'officiel راني معاكم فيه. صباح الخير عليكم الحباب، صباح الخير. Toujours نقول لكم اللي يبغي يدخل عندي اذا كان يعرفني. ما نعرفش اللي فيها خير غادي يجيها ان شاء الله. واه صبحتي واه يا جاتو. تكليت تكليت. واه شنو بغيت نقول لك، راني داخل في القناة تاعي كيما قلتي انت في كلامك. وعلى الصباح ضربوا لنا ال signal ما لقيته. في الاخر هداوي واش في التيك توك. واه لا ما درنا لهم والو، ما درنا لهم والو، راهم جايين هنا هما في الكوزينة تنقي في الثوم تقرا البرق على الصباح. لا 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 هدايا هوني قاعدة هذا كاع الاخرى ام كلثوم على الصباح ما صار بهم هاك. هما حبابي راهم هنايا اختي عندي في القناة تاعي. قلت لهم لا هما يبغوا ديك الشامه اللي يبغوا يجمعوا عندها. وعلى بالهم بلي هي الشامه تاعي. حليمة عاد وصلت لكم السلام. واه هاي بسم الله. صح صحيح صح صح بوانتك بوانتي بوانتك يا بوانتي بوانتي يا رانا مغبونين. صباح الخير عليكم كاع الحباب ونهاركم مبروك. على بالي بلي توحشتوني توحشتوني توحشتوني. كاين اللي يتوحشك وكاين اللي ما يتوحشكش، كاين اللي يبغيك وكاين اللي ما يبغيكش. اش نديرو؟ الحمد لله بالشي اللي عطاه الله. بطاطي تلكات. ايوا اللي بغيتي يا بالله الريشة. عم توحشينك. يعني غير نخمم شي نسيت الملح نبدا ننساه. بسم الله، لا اله الا الله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. ما علمتني كيف نطيبو ونصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام حتى يرضى علينا ان شاء الله، وربي يهدينا ويهدينا الطريق المستقيم يا ربي. يا ربي لي بلا يعف يا ربي. ديك زاجيه عاونيني ما عاونيني. الو يا تمادي يا لا مبروك. لا لا غادي يقلبوا غادي يقلبوا. انا هو نحلم، انا حلما ونحلما. والله ينمركم ربي ان شاء الله ويجيبها لكم ان شاء الله. تخافي من جميع ذنب فاتت. خايف كاش كاع منها يسود لهم الصح. ليه علاش درت لهم؟ ماني لا هما في الكوزينة، لهم كوزينتي. يسود لهم الصدر المجرد. واه وين؟ كروش طيب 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 كروش. صالحين هي يديرنا في السينيال، السينيال معاكم والله يجيبها لكم ان شاء الله. والله قباحة. هادي الشبيت هذا والشبيت. ربي يخلينا الحباب ان شاء الله، ودعوة الخير تاعكم تكون مستجابة ان شاء الله يا رب. يا رب يا ربي ليكم وحشة يا رب. ربي يخليكم لينا ان شاء الله. خلطت علينا بوقاولاتش. ما نضلوش غير نفهموا فيكم، قلنا لكم اللي عندها المريض وفيه الزهايمر ماشي الدواء يداويه، داويه من تقابله. فهمتوني؟ هذيك هي المداويه. ها هي ما مسكينه راه راقفها الزهايمر، راهي مريضه. الحمد لله، الحمد لله يا ربي، ربي يخليهم لنا ان شاء الله ويعافيهم. ها هي شكرا راني مكلفها مأمورية نقي مسكينه في الفول، نقت لي الثوم دروك كل خطره وكيفاش.